السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة هشارك معاكم فكرة جميلة جدا عجبتني وانا شايفاها انها عملية وحبيت عشان كده كمان انتوا تعرفوها معايا. فكرتنا النهاردة هي انتي لما بتيجي تشتري اي نوع من انواع الخيوط، حتى لو احتفظتي بالتيكت بعد ما تستخدميه خلاص وتخلصي البكرة، لو احتفظتي بالتيكت بيبقى عندك كتير قوي من الاوراق طبعا الخاصة بالخيوط، وممكن تكون مجموعة كمان تكون من نوع واحد وانتيش عارفة كل ورقة فيهم او كل تيكت فيهم بيخص اي لون او اي خامة او اي نوع من الخيوط، زي ما انت محتاجة انك ترجعي لها تاني. يعني انت لو حبيتي تستخدمي البقرة تاني او نفس اللون او نفس النوع نفسه، ما انتيش معاكي الورقة او مش معاكي، حتى لو معاكي الورقة مش عارفة طبعا الورقة دي تخص اي نوع من الخيوط. الفكرة النهاردة انك لما تيجي تشتري خيوط طبعا بعد ما تخلصي البقرة او على الاقل حتى قبل ما تبدأي تشتغلي في البقرة، بتاخدي التيكت بتاعها، بتلفي جزء من اللون بتاع الخيط بتاعك زي ما انتم شايفين اهو. حاول اقرب شوية. بتلفي مجموعة من الخيط على الورقة بتاعتك وتلزقيها في كشكول او في ورقة او في دوسيه زي ما انت شايفة كده بالشكل دوت. لما تحبي ترجعي للخيط تاني نفس الدرجة بنفس اللون بنفس الخامة بنفس النوع، هيبقى سهل عليكي. ولو حتى كمان انت لو بتشتغلي في مجال الخيوط، سواء في التريكو او الكروشيه او اي طبعا مهنة بتستخدمي فيها الخيوط، هيكون سهل عليكي جدا انك ترجعي تاني كمرجع للكشكول بتاعك اللي انت بتعمليه دوت، مرجع ليكي انك تقدري تستخدمي نفس اللون ونفس الخيط بطريقة سهلة جدا وبسيطة. انك بتشوفي الورقة بتاعتك من الجنب هنا الكود بتاعها رقم كام، وبتمسكي الخامة بتاعت الخيط وتشوفيها، ممكن تصوريها وتروحي تشتريها يعني زي ما انت حابة بأسهل ما يمكن، وما انتيش محتاجة تروحي وتقعدي تدوري وتقلبي وتشوفي درجات الألوان والكلام ده كله. لا، انت بسهل جدا، فكرة هتسهل عليكي كتير. هتقدري طبعا تستخدمي كل الانواع اللي انت حباها، تقدري تحطي طبعا كل الانواع وكل الخامات وكل درجات الالوان. حتى لو بتستخدمي يعني مثلا احنا عندنا هنا اكتر من ورقة من اليز ديفا كمان، فانا لو محتفظة بصراحة بالتيكت ده كله من غير ما الف عليه الخيط نفسه نفس درجة اللون، مش هبقى عارفة كل ورقة فيهم بتخص اي لون بالظبط. فاعتقد ان الفكرة دي فكرة جميلة جدا وسهلة وهتسهل علينا كتير. دي كانت فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة. اتمنى ان الفكرة تنول اعجابكم، وما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.